نبدأ قائمتنا بالمركز السابع مع أحد أقوى الأنميات القتالية الغنية عن التعريف، بليتش Thousand Year Blood War، اللي كان واخد المركز الثاني ضمن أقوى الأنميات المنتظرة في 2022، وبدأ يعرض من أكتوبر على 13 حلقة، وفي جزء تاني بالمناسبة هيتعرض في 2023 إن شاء الله في يوليو، لسه بدري عليه يعني. والأنمي كله مقتبس من المانجا اللي بدأت تنزل من 2001 وانتهت في 2016، والأنمي نفسه بدأ من 2004 لغاية 2012. وغالبا اللي معانا في القائمة أنمي جديد أو موسم جديد، هو غير اللي عرض في 2004 تقريبا كده. وقصة بليتش عن شاب بيقدر يشوف الأشباح، فده هيخليه يشوف روكيا الشينيجامي، وبسبب إنها كانت هتموت هتدي لإتشيجو قدرة الشينيجامي بتاعتها، ومن ساعتها وإتشيجو بقى واحد منهم. وبعد كده هيظهر أحد أساطير السلسلة أيزن، اللي كان واحد منهم في الأول، وبعد كده هيخونهم ويحاربهم، وهتحصل مواجهات معاه ومع أعداء عالم الأرواح والكلام ده. وفي الموسم الجديد ده هتطلق صفارة إنذار في عالم الأرواح بسبب إن في أشخاص اختفوا فجأة ومحدش عارف مين اللي ورا الموضوع ده، فهيجي إتشيجو بقى يشوف إيه اللي بيحصل ويحاول يعرف مين اللي ورا تعكير استقرار عالم الأرواح. ومعنى إن في جزء تاني جاي في 2023 بإن القصة مش هتنتهي في أول 13 حلقة، فياريت اللي شاف الأنمي يهدى كده ويصبر الكام شهر دول، والله المستعان.